واحد الدري صاحبي سولوه، قالوا له الا تلاقيتي شي بنت تماك و you fall in love with her، واش غادي تزوجها ولا لا؟ فهمتيني؟ واش تقول لهم في هذا السؤال هذا؟ تقول له انا غادي نقرا، انا ما عنديش الوقت باش نمشي ن falling in love ولا ندير العلاقات، انا باغي نمشي نقرا وبس، that's it. تقرا في امريكان، اول حاجة خصك تلقى مدرسه اللي باغي انت تمشي تقرا فيها. كاين جوج الانواع، كاين الجامعات ال university واللي هما غاليين بزاف، خص يكون عندك 50 60 مليون في البنكه، وكاين ال community college، بحال تقول عندنا حنايا التكوين المهني. ال community college فيهم شوية الرحمه، كيطلبوا 20، كيطلبوا 25، كتوصلش 40، 45. المهم الخطوة الاولى هي انك تبحث تلقى المدرسة اللي بغيتي. الخطوة الثانية هي انك تدفع ديك المدرسة وترجم الاوراق. بعدا خصك ترجم الاوراق قبل ما تدفعهم. الاوراق بالنسبة للناس اللي كيسولوا، غتحتاج الباك الاصلي وترجمو، غتحتاج les relevés de notes ديالك ديال ال lycée كامل، ديال الثانويه، 5، 6 باك، يكونوا حتى هما مترجمين l'anglais. والحاجة الثالثة هي ال relevé ديال البنكه. باش زوين امريكان ما خصش يكون عندك الفلوس مبلوكيه باش تجي تقرا، خصك ضروري خصها تكون محطوطة الفلوس وصافي، غير دوز من ال compte واحد اليومين ولا سويمينه وتعاود تخرجها، فهمتيني؟ الحاجة الثالثة اللي عاوتاني غادي تدوز منها هي خصك فاش كتقبلك المدرسة كيخصك تخلص ال SEVIS code، واحد ال SEVIS code كتخلصوا لوكالة الامن القومي 350 دولار. المهم انا كنعطي الناس les frais باش يعرفوا داكشي شحال يطيح عليهم. و فاش غتخلص ديك ال SEVIS code غيعطيوك هما واحد الكود عاوتاني تمشي تشد به rendez-vous ديال الفيزا، تماك فين تحتاج تخلص واحد 160 دولار، يعني les frais ديال الفيزا normalement كيطيحوا ب 7000 درهم. هادشي الا ما دفعتيش ب agence. بالنسبة للمدارس فاش كتدفع لهم، هنا هذه نسيت ما هضرت عليها ديك النهار، ومزيان اللي تفكرت هذا باش شفتها. هي الناس بزاف كيسولوا واش خصني الدبلوم ديال اللغه، واش خصني TOEFL، واش خصني ال IELTS، واش خصني شي ديبلوم ديال كيبين انني عندي انا l'anglais مزيان. No، ما خصكش اخاي ديالي. انا شخصيا جيت بلا ديبلوم ديال اللغه، فهمتيني؟ جيت للمدرسة اللي ما كتطلبش ديبلوم ديال اللغه. باك قديم ما كيهمش اخوتي، الباك واخا يكون دايز عليه حتى 10 سنين ما كيهمش، المهم عندك باك. ما كتختار المدرسة وكتدفع لها، كتخرج لك ديك ال SEVIS code، كتخلصوا نتايا، موراها كدوز الاجراءات ديال الفيزا وصافي. هذه هي la procédure، يعني راه ماشي شي حاجة اللي هي خارقة للعاده. حاجة 90% ديال القبول هو ديك l'interview ديال الفيزا. اول حاجة خصك فاش تمشي دوز l'interview ديال الفيزا تكون clean. Clean يعني كان ماشي لابس شي حاجة اللي هي غالية ولا شي حاجة اللي هي جديده، وني تكون clean في الهيئة ديالك، باش يشوفك الانسان يشوفك يقول هذا بصح راه باغي يمشي يقرا في امريكا، فهمتيني؟ علاش ما تجيش زعما بشي كومبرا شي لعيبه؟ ايوا bien sûr، اجي تزيدو بالحنشه. الحنشه خليها في الحومه صاحبي. الاسئلة راه قلت لك، الاسئلة كيتقسموا على ثلاثة د الحوايج. السؤال، الحاجة الاولى كيسولوك على ال background ديالك وعلى ال profil ديالك، شنو قريتي، باغي تمشي تقرا مثلا، شنو الدبلومات اللي عندك في المغرب، فاش خديتي الباك، وشنو باغي تمشي تقرا. هادو هما الاسئلة الاولى. الاسئلة الثانيين كيكونوا على sponsor، هذاك اللي غيخلص عليك، يقولوا لك اش كيجيك، شحال عنده الفلوس، فاش خدام، واش عنده شي املاك، كذا كذا كذا. الحاجة الثالثة واللي هي مهمه، كيحاولوا يقلقلوك، يشوفوك واش باغي ترجع ولا ما باغيش ترجع. المغرب. اهم حاجة خصك انت تبين له باللي باغي ترجع. واحد الدري صاحبي سولو، قالوا له الا تلاقيتي شي بنت تماك و you fall in love with her، واش غادي تزوجها ولا لا؟ فهمتيني؟ تقول له انا غادي نقرا، انا ما عنديش الوقت باش نمشي ن falling in love ولا ندير العلاقات، انا باغي نمشي نقرا وبس، that's it. I wanna go study. I'm not gonna open the door for that shit, bro. انا ما غاديش باش نقلب على البنات ولا كذا، انا غادي نقرا. I wanna focus on my studies, that's it. هذه هي احسن جواب. عاوتاني يقدروا يسولوك، يقولوا لك مثلا الا خديتي الدبلوم ديالك وجاك شي offre ديال الخدمة واش غادي تاخذو؟ هنا عاوتاني خصك تقول له well، انا علاش اصلا غادي الميريكان؟ باغي حيت ديك ال degree الميريكان غتعاونني نلقى هنا خدمة سهلة في المغرب وحسن من الخدمة الميريكان، غنكون حدا والديا. يعني. فهمتيني؟ غنكون حدا عائلتي، غنكون حدا ميمتي، حدا والديا. يعني انا ما باغيش ميريكان على الخدمه، انا باغي ال academic، باغي skills، باغي نمشي ناخذ داك الشيء ديال skills ونرجع نخدم في بلادي. ونجي نوظفهم في بلادي، فهمتي؟ يعني هما كيحاولوا يقلقلوك، يشوفوك واش باغي ترجع ولا لا. داكشي علاش انت في اي سؤال قول له انا باغي نرجع اخويا، غير هني راسك. يمكن لك دوز بالعربيه، ويمكن لك دوز ب l'anglais، ويمكن لك دوز بالفرونسي. واني انت اخي امين نسولك، حط راسك انت في بلاصة consul، انا جي عندك طالب باغي يمشي يقرا بامريكان، اقل حاجة خصني نهضر ب l'anglais. معلم، والله حتى كاين برا يقول خونا بعدا راه عنده فهمت. ماشي انا باغي نقرا في امريكان وانا ما كنهضر غير العربيه. نحط اللينكات كاملين في ال comment، غير حيت دابا الصايق ما نقدرش نحطهم. غنحط لكم ال link ديال 60 سؤال اللي كيكونوا اللي غالبا كيتحطوا. كاينين واحد 60 سؤال ما كيخرجوش عليهم في ديك المقابله.